جاوبني بصراحه، واش عمرك دوزتي نهار كامل خدام وفاش جا الليل حسيتي بحال الا ما درتي والو؟ Pause. واه، كتكون عيان ولكن النتيجة ما كتكونش قد المجهود ديالك. كتفيق الصباح وعندك النية تبدل حياتك، باغي تقرا، باغي تخدم، باغي تبني شي حاجة ديالك وباغي تطور راسك، ولكن كيبدا النهار هنا شي مهمة ديال انستغرام، notification كتجرك هاد المهمه، وفجاة كتلقى راسك في الليل كتقول غدا غادي نبدا. والمشكل غدا كتولي بحال اليوم، واليوم كيولي غدا. ويمكن اكبر مشكل ماشي انك ما عندكش الطموح، يمكن عندك طموح كبير بزاف، لكن الطموح بوحدو ما كافيش، حيت الا ما كانش عندك هدف كبير وعندك عقل مشتت ونهارك عشوائي، بس اكبر طموح يقدر يبقى غير فكرة في دماغك. لهذا ما بغيناش نقولوا لك خدم اكثر، بالعكس، بغيناك تخدم اذكى، تنظم نهارك قبل ما يبدا، تعرف شنو مهم وتعرف فين خاصك تحط تركيزك، وتخلي ال AI يخدم معك، ماشي غير تستعمله من حين الى اخر. وهنا فجأة جات فكرة ال productivity AI box. ماشي box عادي وماشي collection ديال tools، هذا واحد tools قدامك اللي غادي يعطيك واحد ال system، واحد ال control mind ديالك. صممناه ك system كيساعدك تبني الطريقة أكثر وضوح وتنظيم في خدمتك وحياتك اليومية باستخدام ال AI. الفكرة ماشي أنك تولي إنسان آخر في نهار واحد، الفكرة أنك كل نهار تولي شوية أكثر وضوح، شوية أكثر تنظيم، وشوية أقرب للنسخة اللي باغي توليها. التغيير الحقيقي ما كيبداش ملي كتخدم 15 ساعة، كيبدا ملي كتقول عارف علاش خدام وفين غادي وشنو خاصك دير دابا. وهذا الشيء هو الفرق اللي بغينا نبنيو على هاد ال brand ديالنا. ما بغيناش نصاوبو box ونساليو، بغينا نبنيو انظمة وافكار، ادوات تساعد الناس يستعملوا ال AI بطريقة عملية باش يخدموا على حياتهم، على تركيزهم وعلى مستقبلهم. وهنا ما نضغطوش على البيع، كنقول لك الا حسيتي ان هذا الكلام كيهضر عليك، دخل شوف productivity AI box من الرابط، شوف شنو فيه، كيفاش خدام، وقرر بنفسك واش هو النظام اللي محتاج. الرابط غتلقاه هنايا في link in bio.